سارة كويزين باتيسري. مرحبا بكم اليوم. ان شاء الله اليوم حنواتي اون سورت دو بريوش تانيك مرة اخرى، وهي سي دي كورون بريوشي. كورون معناتها تاج. الوغ لا كورون بريوشي تاعنا اليوم ان شاء الله عبارة عن دابور نبدا بالحاجات مواد الجافة. عندي لا فارين قسنا 500 600 غرام، عندي باكي خميره نواره، عندي مغرفه ونص هنايا ديال خميره البولونجي، هنا عندي انا ستوش زيت وهو شويه رايب. اللي ما عندهاش هنا رايب تقدر تستعمل البن، اللي ما عندهاش البن معليش تقدر تستعمل اوسي لو ياغورت ناتور. فوالا عندي هنا نص كاس حليب كيت فريمون تياد، هنا عندي تانيك كاس سكر ماشي معمر، لو بوغ تاعنا كيما موالفين يا ربي 3 مغارف تاع الزبده نسحقها الافان، ولو زيت سيترون تاعنا، ونبداو على بركه الله. اليوم ان شاء الله انا حنستعمل لو بيتران. الوغ لا فاسون دو ترافاي على مان وريتها لكم، عطيت لكم لي زاس كيفاش نخدمو باليد. اليوم ان شاء الله حنواسو كلش اونصومبل ودوك تشوفوا تبعوني. الوغ فوالا لو بول تاعي هنايا. الوغ على بالكم لازم نخدمو بهذايا لو كروشي. دونك بسم الله تاع توجور جو شونج با لي زابيتود. الحليب تاعي كيكون ديال بسم الله. لا لوفور ديالنا قلت مغرفه ونص دو لوفور. نزيد هنايا لا لوفور شيميك تاعي. اليوم راني درت توت ان باكي باش يجينا اون بيل بريوش وتكون واهلوز من الداخل. فوالا جست ان تي بو هكذايا درتها كامل. راكم تشوفوا دوكا حددنا لو كونتاكت اللي مول في واسلنا هدايا. شوفوا ما شاء الله نقرب لكم ليه باش تشوفوا هكذايا. هاد لو كونتاكت انا نخليك 10 مينوت ونعاود نولي. ولينا هنا راكم تشوفوا كيفاش لاباري تاعي ولات لي. بسم الله نروح نرمي الخليط تاعي، نرمي جوست ان تي بو هنايا، نخلي جوست هكذا بركا. فوالا لو سكر تاعنا هنا لو كان راكم تشوفوا ما درتش لي زو. بسم الله هذاك الرايب هنا واسو كاس صغير برك هكذايا. لو كان نخلي كلش هاد لو ميلونج هذايا يدخل لي. هنا جو كومونس دوسمون لو ميلونج تاعي ومن بعد جو دوبل لا فيتيس بوندون 10 مينوت. انا دوك نكمل هذيك لا فارين اللي قعدت لي جوست ان بتي بو نرميها ونزيد نص كاس حليب هنا. بسم الله درت مقبل غير النص، دوكا نكمل باش يعجبني بيت نص اونكا خصني نزيد. الو حنايا حنواسي هذاك لو زيت دو سيترون باش الزيت يدخل لي ويعطيني رائحه جميله هنايا. فوالا نزيد نكمل يتكلم هذاك باش نواسي هذيك الزبده ديالي نرميها هنا. فوالا هاي لاباط تاعي شوفها والله واجده. نو هنايا نسحقها شويه حليب. الوغ انا نزيد لها نص حليب هكذايا وما تخافوش لاباط ابسوربي الحليب هذاك. انا واش حبيت نقول درت يعني بريسك كاس وشويه تاع الحليب. نتوما لازم تشوفوا كيفاش لاباط تاعكم ومن بعد على ان شاء الله دوك هذيك كي تواسى مع نولي دوك نخليك نواسيلها نرمي لها الزبده هذه. هنايا انا حنزيد في لا فيتيس هنايا باش ينطم لي كاع هذاك. فوالا هكذايا بوندون 10 مينوت. الو حنايا نبدا نواسي لو بوغ تاعنا. فوالا العقل راكم كيما كنخدم باليد لو فيتران ماشي با لا ميم شوز. نقطعو كاع اون كوب نقطعو كاع صغير. راكم خصو يكون بارد باش هكا يدخلكم في لاباط. سيرتو داك اللي ما عندهاش بيتران با سوسي دير كيما كنواسي تفتح لاباط لا بلي وتعاود تفتحها باش تخدم لو بوغ تاعها يكون واجد. دابا نخدم لو بوغ تاعي الزبده تاعنا. فوالا هنايا مام باش نقول لكم حاجه لازم هكا كوم ان روبون تجيني هكذا. ها هي جات لاباط شابه دوكا. ولا ميم لو كان تجي كولونت معليش نسحقها كولونت ونكملها بشويه فاريناسيون لا تاب ودوك نشوفوا كيفاش نوسيها. فوالا لاباط تاعي راهي واجده كيفاش تجي شابه. لازم تكون هكذايا الاستيكي و ميم طون هكذا ترونسبارون في يدي. دوك نحطها سور لا تاب ونخلوها تخمر. فوالا لاباط تاعي دوك هنايا باش تشوفوها
شوفوا ما درتش لي زوق، درت شويه رايب، كاش نص كاس هكداك رايب. وهنا ابي بخي درت كاس سوا تاع الحليب، وجاتني شويه كولونط. انا زدت لها برك شويه ان بو دو فارين درك هنا سور لا تاب كي نحيتها من الباتخان. راكو تشوفوا شابه بيضه اون بليس. قلنا لازم هذه لا تكستور لازم تجي هكذا. لا سوس تاع لا بريوش تاعنا هاو كيفاش تجي الاستيكي تجي ترونسبارونت. سي سا لا فري بريوش تاعنا. الوغ دوك انا واش نواسي نديرها برك هكذا، نديرها ان طورشون ونخليها تخمر لنا. فوالا تاعي هنايا ما شاء الله واش خمرت لي. شوفوا هنايا كامل راهي بارد. توجور في هاد العفسه هادي باش نشوفوا الا خمرت لنا مليح لاباط تاعنا. دوكا هنايا جو كومونس ان شاء الله افاسوني بيان سور جو ديغاز ما بات نحي لها كاع هذوك الغازات هذوك. بور لا ديكوراسيون نقولكم هنا عندي فيرميسيل. هنا كيما تحبوا افوتر شوا، اللي تحب ديرها فيرميسيل، اللي تحب دير لها نوع دو سيزام، اللي تحب ديرها اوسي دي زامون، كيما تحبوا واش عندكم في الدار. حتى ندير لها برك لا جولي وتخليها ما في حتى مشكل، هي وربة البيت اللي على بالها واش عندها في دارها. نسيرها جوست هكذايا هما كنخدموا ما شاء الله. انا نحب الباط توجور نخدموا برك واش عندنا. الوغ لاباط هذه نوصلها هكذا برك ونخليها هنايا نغطيها. هنا راكم تشوفوا لا تيكستور تاعنا شحال شابه كيما فين نوصلكم. نزيد نهبطها نخدم واش عندي دابا. راني درت هنا بريسك 500 حتى 600 غرام. باش نعاود لكم توجور لي ميزور اكزاكت وتجيكم ان شاء الله تحفه. هنا كانك دوك انا هنايا نسحق دي بوتيت بول. تبعوني هنا باش حنواسي. فوالا لا كورون تاعي انا حنديرها دي بوتيت تريس ونعقدها. فوالا هدايا توجور بيان سور ان بو دو فارينا مهما كانت السيتياسيون. انا نوريكم وحده كيفاش نواسي. فبا تدوق هكذا خشينه نغسلها كيما هاديه. تحبوا ديرهم دي بوتيت كورون سي مينيون، تحبوهم ديرهم غراند اوسي سي كيفاش يقولهم سي بو. انا عندي هذه لا بروميير. انا هذه نقصيها ان تي بو نواسي تانيك هكذا. توجور لازم نواسي هكذايا باش بسم الله رابيدمون برك نواسيهم. فوالا نزيد نجيب هذيك نواسيها ندير دوكا هكذا. ها ندورها عليها برك جوست كوم سا هكذايا بسم الله ونغلقها. سي تري فاسيل اي سي تري رابيد و سي جولي. فوالا نزيد لكم وحده. الوغ كيما هذه دوكا هنا نقسمهم غير اون دو. فاريني لا تاب توجور نزيدها شويه. الوغ توجور هكذايا. فوالا هكذا. نزيد لا دوزيام تاعي. بون هاديه واجده نزيدها جوست ان تي بو. وندير لي طورسات تاعي هكذا دونا. الوغ نقلبوها الا سور الميم لكم هكذا باش رابيدمون تفهموني. هادي تاني زيدو لها جوست ان تي بو. ها فوالا هادي تاني نبدا. فوالا ما كورونا هي واجده. كل ما تكون تريسي كل ما تكون شويه. فوالا انا نكمل مي شير زامي كاع لي كورون تاوعي ونقولكم في الطبق تاعنا ابري بعد ما يخمروا نشوفوا لا ديكوراسيون تاعنا. بريوشي كيما راه واجد
دوكا هنايا نقول لكم كيفاش وصلت ما ديكوراسيون. بسم الله. عندي هذه بالدنجلان، عندي هذه بليزامون باللوز، وعندي هذه بالشوكولا. انا سي لا ميم شوز. قلت هنا لو سيرو تاعي درت هنا كاس سكر ونص ما باش يجيني عاقده، ما نسحقوش شورور، حبيتو ما فوالا. هنايا جنبي بيان باش تجيني une belle texture de brillance sur ma la brillance sur ma brioche. فوالا جا روعه. قلت الرايب مليح، درتو بالرايب ونحيت لي زو. ومام رمضان قريب لازمنا البريوش في الدار، على نشرو من الزنقه. دونك الحمد لله كاين دي غوسيت، كاين يدين. دونك الو هادي هما قلتهم اليوم سي دي كورون بريوشي. دوك نفتح لكم وحده تشوفوها جوست هكايا. وانايا نزيد لها جوست ان بتي بو دو سكر غلاس هنايا، هادي هنا هكايا، وهنايا جوست هكايا. فوالا كيما راكم تشوفوا هنا لا ديكوراسيون تاعنا. وهنا كنوجدو في الطبق. اي فوالا البريوش تاعنا راني وجدتو في طبق التقديم. فوالا زينتو وجدتو هناك هنايا قهوه حليب بيان سور، قهوه حليب عزيزه على الجزائريين تاعنا كامل. ونقول لكم صحتكم، انا بروشين ان شاء الله avec Zafira Cuisine Pâtisserie.